السلام عليكم الاخوان، كيف دايرين مع الصحيحة؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. اليوم جينا لكم في واحد الفيديو وهو شحال يمكن لك تربح من الارانب في المنزل ديالك، كما كنقول لكم من السطح ديالك كما داير انا، او من عندك شي كراج او عندك شي مكازه خاوية، شحال يمكن لك تربح من الارانب شهريا. هذا موضوع مهم اللي خاص كاع الاخوان يعرفوه. كما انا كنشارك معكم اي حاجة، متخفنا عليكم اي حتى شي حاجة الاخوان. تابوناو في القناة، وصلونا ل 1000 مشترك الله يرحم الوالدين، باش نواصلوا معكم في الجديد. وراه كاين ما يدار تبارك الله، وانا اليوم غنشرح لكم كل شيء. بالنسبة للاخوان الارانب شحال يمكن لك تدخل فيها شهريا كما كتشوفوا الاخوان، الارانب تبارك الله كلهم والدين، ارانب كلهم والدين. قربي عندي شوية هنا شي، الارانب كلهم والدين كما كتشوفوا. هاد الانثى هادي مع خلفه ديال 8 الوليدات، هاد الانثى هادي مع خلفه ديال 9 الوليدات، هاد الانثى هادي مع خلفه ديال 6 الوليدات، وراه باقا لها واحد 5 ايام وتولد، غادي نفاطموا على الوليدات ديالها. كما كتشاهدوا معنا الاخوان، بالنسبة للانثى الشانشيلا يلاه ولدت لينا البارح، الانثى الشانشيلا يلاه ولدت لينا البارح الوليدات ديالها. انا غنوريهم لكم الاخوان وغادي نشارك معكم الحصيلة شحال ولدت ليا الانثى الشانشيلا. ولدت ليا حتى الانثى الدوتش، حتى هي ولدت، حتى هي غنشارك معكم الوليدات ديالها. شدي اختي بحال ما هوك. بالنسبة اخوان الوليدات ديالها ها انا غنوريهم لكم وغنهزهم، ها هما يلاه والديهم وغادي نهزهم. انا قدامكم كما كتشوفوا راه ما تاكلهمش. ها هما الوليدات ديال الانثى الشانشيلا، ها انا غنجبدهم. بسم الله، ها جوج تبارك الرحمن، ها جوج، ها 4 تبارك الرحمن، 4، 6 تبارك الرحمن. الاخوان اللي شاف هادشي كتب لنا شي commentaire زوين يذكر الله، حيت حنا كنشاركو معكم اي معلومة الاخوان. 8 هادو وليدات الشانشيلا، 9 الوليدات دابا. شوفوا واش باقا شي حاجة. ها 10، ها هو 10. ها نتوما الاخوان، تعالوا معايا اختي هنا الاخوان. ها وليدات الشانشيلا ولله الحمد كما كتشوفوا. ها 1، ها هو، ها 2، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7، ها 8، ها 9، ها 10 تبارك الرحمن. هادو ولاد الانثى الشانشيلا، ولاد الانثى الشانشيلا 10 وليدات يلاه ولدتهم غير البارح، وانا شاركتهم معاكم وهزيتهم وغنردهم للام ديالهم للمكان ديالهم، وما غاديش تاكلوا ان شاء الله بحمد الله. حيت انا الاخوان كنوصيكم وكنقول لكم ربيو اناث صغار باش كيكبروا معاكم كي بحال ما هكايا وما كياكلوش لك وليداتهم واخا كتهزهم. ها نتوما كما كتشوفوا معايا الاخوان، انا غنهزهم وغنردهم للام ديالهم، انا غنردهم للام ديالهم في مكان الولادة. ها نتوما كما كتشوفوا انا غنردهم، انا كنردهم للام ديالهم، ما غاداش تاكلهم. ها هما باقيين يلاه تزادوا غير البارح. ها هما، ها هما، ها هي الانثى الشانشيلا ديالنا اللي يلاه ولدت. ها الانثى الشانشيلا، سير اختي زين. ودابا الاخوان غادي نشاركو معاكم الوليدات ديال الانثى الدوتش، الوليدات ديال الانثى الدوتش حتى هما غادي نشاركوهم معاكم. ها هي حتى هي ولدت غير البارح، غنشاركو معاكم الوليدات. بسم الله، بسم الله تبارك الرحمن. الاخوان شوفوا عدد الوليدات اللي ولدوا، انا ما بغيتش نقلبهم ولا نصورهم حتى نشاركهم معاكم. ها 2، 2، عندك ها 4، ها 6، 8. وانت الدوش ولدت 8 الوليدات كما كتشوفوا معنا الاخوان. شوفوا تبارك الله، الانثى الدوش عطاتنا 8 الوليدات، فيهم الدوش وفيهم البابيو الفرنسي. هانتوما كما كتشوفوا واحد، ولاد الضوء هادو، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية الوليدات. هي كذلك غادي نردوا لها الوليدات ديالها وما غتاكلهم ما حتى شي حاجة. على المباشر الإخوان، على المباشر غنردوا لها الوليدات ديالها وغتاكلهم. هذه هي النصيحة اللي كيقدم لكم اخوكم الشامي. ربيو اناث صغار باش كيولفوكم، كتعرفك انت ما كتشكلش تهديد عليها، واخا يلاه تولد تشد لها الولاد من تحتها ما كتاكلهمش، ما كتاديهمش نهائيا. اما الا جبتي انثى كبيرة وما كتعرفكش، كتقول انت كتشكل لها خطر على الوليدات ديالها، كتقول بانك انت كتشكل لها خطر على الوليدات ديالها، كتخاف على وليداتها بطبيعة الحال، هذيك الغريزة ديال الامومة ديالهم. انا غنردهم للام ديالها على المباشر. بسم الله، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. وغنغطي عليهم بالزغاب ديال الأم ديالهم. بسم الله، الله يسخر، الله يسخر لينا وليكم الإخوان. أنا أي حاجة كنشاركها معاكم، ما كنخزن عليكم حتى شي حاجة. شوفوا تبارك الله عاوتاني، ها هي الأنثى، هاد الأنثى والدة 8 الوليدات، هاي عندها 8، فيهم النيوزيلاندي وفيهم الفلاندر وفيهم الشانشيلا. هاد الأنثى كذلك والدة 9 الوليدات، 9 الوليدات فيهم البابيو في ال gris، فيهم بابيو مصري، فيهم الدوتش، فيهم أشكال تبارك الله. هاد الأنثى ها هي عاطيانا خلفة ديال 6 الوليدات، وراها دار باقا لها واحد 5 أيام وتولد. غادي نحيد على الوليدات ديالها اليوم إن شاء الله. تاخشي بحال الموقف إخوان، كما كنقول لكم ديما راه مشروع الأرانب راه مربح. أنا كنشارك معكم أي حاجة، ما باغيش نستافد غير راسي. أنا الإخوان فكرت واحد الفكرة وقررت واحد القرار أنني غنكبر المشروع، غنكبر المشروع حيت مربح. بالنسبة للإخوان اللي كيكومونديو عليا الطلبات كثر من العدد اللي كنتج، الطلبات كثر من العدد اللي كنتج، الاخوان اللي تيكومونديو. وهذا الشيء علاش انا قررت باش نلبي المتطلبات ديال المتابعين ديالي اللي هو واحد العدد كثير. يعني الاخوان انا كون قدرت نوجد 200 pièce في الشهر ولا 300 غنبيعها. الناس كيتوافدوا عليا، الناس كيتيقوا فينا ولله الحمد، تيقول لك خويا نقدر نفيرسي لك الفلوس، وحتى يوجدوا صيفطهم ليا، حتى يوجدوا صيفطهم ليا. كاع الاخوان باغي الارانب من عندنا، يمكن لك اخويا تربح كل شهريا واحد العدد ديال واحد المبلغ ديال المال من 2000 درهم. يمكن لكم الاخوان تربح من 2000، من 1000 درهم، 1500 درهم، 2000 درهم، 3000 درهم، 4000 درهم، 5000 درهم، حتى ل 10000 درهم، حتى ل 2 ملايين، حتى ل 3. المبلغ ما محدودش في الارانب على حساب الامهات اللي عندك. دابا انا الاخوان فكرت بانني غنطور المشروع، غادي نشري قفوزه ان شاء الله، كلشي غتشوفوا معايا. غادي نشري قفوزه وغندير 20 ام، 20 ام باش نولي خدام بها، باش نولي نوجد واحد 160 ولد في الشهر ولا 170 من 20 ام على الاقل، 160 او 170 ولد، باش يلاه نلبي المتطلبات ديال الاخوان كاملين. اخوان الفلوس اللي يمكن لك تدخل من الارانب راه على حساب العدد ديال الاناث اللي عندك. شحال ما درتي ديال الاناث شحال ما غيكون عندك الربح اكثر، شحال ما درتي ديال الاناث غيكون عندك الربح. اخوان دابا انا الناس راه كيوصيوني بزاف، انا غنكبر المشروع حيت المشروع راه جربته وناجح، واخوكم الشامي بدا معاكم من الصفر باش حتى نتوما تزعموا تزعموا وتديروا البادرة. كما كتشوفوا انا صايبت الاقفاص غير راسي. دابا ان شاء الله غادي نشري اقفاص، غنشري اقفاص وغادي نشارككم معاكم الاقفاص اللي غادي نشري. وبهذا الاخوان غنختموا الفيديو ان شاء الله الى الحلقة المقبلة. الاخوان الله يسخر لكم جميعا، انا كنقدم لكم معلومات حصرية وكنفيدكم وكنقول لكم هذاك الشيء اللي كاين. وشكرا الاخوان اللي كيوضعوا فينا الثقة وكيوصيونا وكيقول لك خويا انا نفيرسي لك. انا الاخوان انا حتى نوجد لك السلعة عاد هذيك الساعة مرحبا خويا، ما تفيرسيش ليا حتى نوجد لك السلعة ومرحبا. وكل شيء تولع وكل شيء يخدم على راسو، هذه هي الحقيقة الاخوان. الله يسهل على الجميع، انا كنتمنى الخير جميع اخواتي انهم يخدموا على راسهم. راه مشروع زوين بزاف هذا المشروع. راه الحمد لله كنحمد الله ونشكروا على هذه النعمة هذه ديال هذا المشروع ديال تربيه الارانب. تبارك الله، الحمد لله، الحمد لله كثيرة، الحمد لله. والى اللقاء في الحلقة المقبله، معكم اخوكم الشامي.